قلت لك 1000 مرة لا تحكي على أخي. عليك وعليك. عليك والآخرة. العبوا سوا. وليش عم تتخانقوا يعني مشاني؟ صبرة صبرة. والله هذا أخوه. أخي شامي، حب وحنان. شامي شو معك دولارات؟ عيني اجت العملة. مصلحجي كلب. يا مو رجع أخي، رجع أخي من السفر، لو تشوف السيارة راكبها رانج روفر لك ومعبى دولارات. شو عم تقول؟ دولارات؟ شو عم تقول؟ ايه يا مو، ايه مزبوط، ليك وريحة جراباته. تقبشوني بالقباشة. اشتقت لك يا مو. لك شو بك يا مو؟ لك أنا لازم بوس ايدك، انت مخربطة. كيفك يا مو؟ الف الحمد لله على السلامة يا مو، لك تقبشني شو اشتقت لك. عم بشوف اغانيك ما شاء الله مبدع، الله يخلي لك هدول اللي عم يسمعوك ما لزهم. مو مصدق عيوني شو هالطوق لابسه. الله يرحم لما كنت تحط مطاط على اساس طوق برقبتك. لك والله هالسناسل بيسووا حق بيتنا والله. لك الله يسعدك يا يامو، شو بتحبي تمزحي؟ حب وحنان، حب وحنان. لك تقبشيني يا لزوزة. يا ما بدنا شغلة شي 200 ألف دولار بس نظبط الوضع إذا في مجال يعني. لك تكرم عينك يا مو من طرف الجيبة. لك الله يسعد لي إياك يا مو، الله يخلي لك هالصف اللول اللي عامله. لك الله يسلمك يا مو، هي ابتسامة هوليوود سويتها ببلاش الله وكيلك. حتى عملت شف معدة يا مو، ما شفتيني قديش كنت مثل الدب؟ يا مو غنية صبارة بتجنن. سويتها بتواليت يا مو. بدك شي يا مو؟ عاوز شي؟ جوعان، عطشان، شو بدك؟ لا والله يا مو، والله ما فيني شي، لا تعبان ولا شي، بس بدي اكل يعني. امرني يا مو، شو اعمل لك؟ شو اطبخ لك؟ لا يا مو، ما سمعتيني بالمقابلة شو قلت؟ بدي اكلتي المفضل مفركة كوسة. احلى مفركة كوسة تخدم شواربك هاي اذا في. لك الله يسعد لي اياك يا لزوزة، يلا انا رايح ارتاح شوي، حب وحنان. يا مو قبل ما يروح قولي له بدي 1000 دولار. لك هز وقتك هلا. يا مو لك كيف عم يمشي، بتحسي شنتاية مصاري ماشية. تبكي صارت المصاري كب. عبزلي حبايب القلب، الله يسعد لي اياكم جميعا. زلم الصفحة شوي عليها مشاكل، ما عيدكم بقى هذا المقطع بدي همتكم فيه ودعمكم. زلم شو بدكم تدعموني؟ بس حطوا لي like. الشغلة الثانية واللي هي الأهم من ال like، يلي هي بتساعد الصفحة على فك من المشاكل تبعها. غوالي القصة وما فيها هي المشاركة، بس شاركونا، اعملوا لنا share يعني للمجموعات، أو إذا ما بدكم تعملوا مجموعات اعملوا share لمجموعتين أو وحدة. المهم زلم المشاركة هي اللي بتساعد الفيديو على الانتشار. همتكم زلم 500 مشاركة، 1000 مشاركة معلش. الله يسعد لي اياكم جميعا، بتمنى فزعتكم على هاي المقطع لاني انا بمثل حاجة الكم، وما تواخذوني طولت عليكم. سلام زليم.